قرروا أن يصبحوا من آكلي لحوم البشر، يعني أي شخص فيهم يموت سوف يقطعونه ويأكلونه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو أعرف أنني تأخرت كثيرا، لم أضع فيديو منذ وقت طويل، لكن اليوم عدت لكم بسلسلة التي وقت طويل لم نقم بتنزيل منها ولا فيديو، وهي سلسلة القصص المرعبة. من يوم ما نزلنا القصص الثلاثة للمهدد المرعب، من هذه كان آخر فيديو لهذه السلسلة، والآن عدت لكم بفيديو آخر من هذه السلسلة. ولكن قبل البدء لا تنسوا اللايك للفيديو، سبسكرايب في أسفل الزر الأحمر لتشتركوا في القناة ليصلكم أي فيديو جديد، تابعوا نفس الفيديو مع أصدقائكم. وهيا نبدأ. هذه القصة هي تتمحور حول فيلم اسمه In the Heart of the Sea، في قلب البحر. هذا الفيلم هو قصته هي قصة حقيقية لمجموعة حقيقية من البحارة. سوف أقول لكم هذه القصة في هذا الفيديو، وهذه القصة قد ألهمت كثير من صناع الأفلام، منهم ميلفيل الذي أخرج فيلم موبي ديك، وأيضا كثير من صناع الروايات والأفلام الآخرون. هذه القصة حدثت في عام 1820، وسميت هذه السفينة التي حدثت فيها هذه القصة إكس ميكس، لا أدري اسمها بالضبط، المهم سأكتب لكم اسمها هنا. وهذه السفينة قصتها أن هناك 21 بحار، وقبطانهم جورج بولارد والمساعده تشيلز. هو أيضا معهم 19 بحار، يعني المجموع 21 بحار. هؤلاء البحارة قد خرجوا في رحلة صيد ليجمعوا دهون الحيتان. هذه الدهون تكون في الحيتان الكبيرة، خاصة الحيتان الزرقاء، تستعمل في العطور والإضاءة وما إلى ذلك، فيعني تعتبر شيء ثمين جدا في ذلك الوقت. فخرجوا في هذه الرحلة، لكن تفاجأوا بأنهم لم يصطادوا إلا كمية قليلة، يعني لم يصطادوا حتى الكمية التي كانوا يتوقعونها، يعني والكمية التي اصطادوها المبلغ الذي سيجنون منها لن يعوض حتى تكاليف الرحلة. فاستمروا بالبحث ولم ييأسوا، وأثناء استمرارهم بالبحث التقى قبطانهم جورج مع قبطان آخر لسفينة أخرى، وحكى له الموضوع. فقال له قبطان تلك السفينة: لدي لك مكان فيه كمية كبيرة من الحيتان، ويمكنك أن تجني ثروة كبيرة من دهون الحوت، ويمكنك أن تصطاد كمية أكبر من التي تتوقعها بأضعاف. فهنا جورج تحمس للفكرة وذهب لهذه المنطقة، وهذه المنطقة كانت بالضبط في المحيط الهادئ. فذهبوا لهذا المحيط، وفعليا كانت هناك كمية أكبر حتى من الذين كانوا يتوقعونها من الحيتان. فهنا أغراهم الطمع، وقال لهم قبطانهم جورج: سوف ننزل 3 مراكب صغيرة وسوف نبدأ بالصيد. كل مركب كان يحتوي على مجموعة من البحارة، يعني منهم كان كل مركب على، يعني المذكور في القصة، كان يحتوي على 6 بحارة. فنزلوا، وإذا بهم يأتيهم حوت طوله 26 متر ويدمر السفينة الأساسية الخاصة بهم، يعني كان بقي معهم 3 مراكب. في هذا الوقت القبطان جورج ومساعده ومعهم 6 بحارة آخرين،
أقل. القبطان زوز ومساعدوه وبعض البحارة الآخرين 6 بحارة ذهبوا، ويعني كثير منهم 3 سفن كانوا ضاعوا عن بعضهم، وقبل أن يضيعوا عن بعضهم كانوا يستمرون في التجديف والإبحار وما إلى ذلك. فوجدوا جزيرة، ولكن اكتشفوا أن هذه الجزيرة سكانها هم من آكلي لحوم البصر، ففضلوا الموت في البحر غارقين بالجوع على أن يأكلهم هؤلاء الناس. فبالفعل ذهبوا، وحينها ضاعوا فالقبطان زوز ومساعدوه ذهبوا في طريق معهم 6 بحارة، وأما بقية البحارة فبقيوا بسفينة واحدة لأن سفينة منهم تحطمت. فهنا كان قد مات أحدهم، نعم مات أحدهم ورموه في البحر، ولكن بسبب جرح صغير كان في يده جعل القروس تجتمع وتشم رائحة الدم وتجتمع وتحوم عليهم. فهنا صاروا في مشكل آخر ألا وهو القروس، يعني صار لديهم مشكلين في نفس الوقت، الجوع والقروس تحوم حولهم، فتمكنوا من الهروب والنجاة منها. لكن فكروا بعدها كيف لا نجمع عنا القروس وفي نفس الوقت ننهي مشكل الجوع. فسقط على قبطانهم فكرة ذكية وليس ذكية، فقرروا أن يصبحوا من آكلي لحوم البصر، يعني أي شخص فيهم يموت سوف يقطعونه ويأكلونه. فبالفعل نفذوا هذه الخطة، لكن لم بعد أحسهم مجددا بالجوع، لأن الناس لا يموتون، يعني يأكلون الموتى فأصبحوا لا يموتون، فليس لديهم مجددا سيأكلونه. فأجروا قرعة، وسوف بقوا يجرون قرعة تقريبا كل 5 أيام، والذي سوف تقع عليه القرعة سوف يقتلونه بلا تردد، وسوف يقوم بتقطيعه وأكله مباشرة. فبالفعل نفذوا هذا الشيء، وتم أكل منهم 13 بحار، 13 بحارا قد أكلوا. طبعا بقي هناك بعض البحارة فقط. ثم بعد هؤلاء البحارة القليلون التقوا بزوز ومساعديه و6 بحارين ومجموعة من العظام لأشخاص أموات. فبالفعل أكملوا الموضوع والقرعة وما إلى ذلك، إلى أن وجدوهم وهم 8 بحارة. كانوا 21 بحار وبقوا 8 بحارة، يعني 13 بحار مات منهم. بعد حين وجدوهم أنقذوهم وأخذوهم، والقبطان زوز اعتزل هذه المهنة نهائيا وتركها. أما بالنسبة لمساعده تشيس فقد دخل في حالة نفسية، ويعني أصبح أحمق ومجنون وزن. وقبل موته كتب كتاب وحكى فيه عن كل هذه الأحداث التي حكيتها لكم الآن، ولقد أخذها هؤلاء الصناع الأفلام استلهموا منها قصة ووضعوها كفيلم. طبعا القبطان زوز لم يعتزل المهنة قاعد الفور، بل خرج مجددا في رحلة أخرى، وحصل له مشكل آخر مع بحارة آخرين، فلذلك يعتزل هذه المهنة نهائيا حتى لا يواجه مشاكل ويشكل خطر على حياته. فهكذا تكون انتهت قصتنا اليوم. أتمنى أن تعجبكم القصة. فهذا كان الفيديو، لا تنسوا اللايك سبسكرايب صابون وفعلوا الجرس لكي يصلكم أي فيديو جديد. سلام، نزل الفيديو مع أصدقائكم ومع السلامة، نلتقي في فيديو جديد.